يعني اللي ما تحتش لها الظروف، كان عندها احلام، كتبغى تقرا ما كانش عندها، يعني تقاتلت مع الزمان اللي هز مسؤولية كبيرة ديال الاب في العائله، اللي كتقاتل مع يعني كتقاتل، يعني طايحة بالنوضه، طايحة بالنوضه، اللي ما استسلمتش الحياه، اللي ما مشاتش للطريق الخايبة، اللي كانت الطريق الخايبة انها سهلة باش تمشي ليها ما مشاتش ليها. انا اللي جاوني بزاف الفرص انني يعني نخرج على الطريق ديالي، ما نبقاش ديك البنت اللي كتعرفها، انني يعني قررني رابحه بزاف ديال الفلوس كما انني نبقى معاكم. يعني جاوني فرص كبار بزاف الحوايج كاع ما قبلت بيهم، الحمد لله. يعني واخا هكاك 3 سنين اللي دوزت بزاف الحوايج، درت صداقات عند ناس، خسرت ناس، يمكن خسرت ناس بالغلط، او انهم كنقول ان الناس اللي خسرت انهم يقدروا يكونوا هما كيستاهلوا، حيت ما غاداش قادر انك تخسري ناس. ويعني انا من داك.